قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا आज की महफिल पाक में जो राज शरीफ पढ़कर पेश किए गए हैं उनकी तफसील कुछ यूं है। कुरान मजीद 6 सूरह यासीन 374 दफा, सूरत रहमान 124 दफा, सूरत कौसर 8124 दफा, सूरत कुरैश 1400 दफा, सूरत अखलास 5550 दफा, दुरूद शरीफ 57655 दफा, दलालुल खरात शरीफ 359 मुकम्मल खत्म शरीफ, या अय्यो या कय्यूम 3300 दफा, बिस्मिल्लाह शरीफ 13500 दफा, सुबहानल्लाह व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम 9500 दफा, सूरह मुज़म्मिल 273 दफा,
کلمہ شریف 10,500 دفعہ، سورۃ واقعہ 53 دفعہ، استغفار 4,000 دفعہ، درود شریف شجرہ شریف 70 دفعہ، آخری 10 صورتیں 20 دفعہ، سورۃ سجدہ 6 دفعہ، آیت الکرسی 3062 دفعہ، چاروں کل 92 دفعہ، درود التنجیہ 62 دفعہ، درود تاج 92 دفعہ، سورۃ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 55 دفعہ، قصیدہ غوثیہ شریف 60 دفعہ، درود صلاۃ النصب شریف 30 دفعہ، یا اللہ یا رحمان و یا رحیم 3000 دفعہ، منزل 51 دفعہ، سورۃ کہف 12 دفعہ، اسم النبی صلی اللہ علیہ وسلم 12 دفعہ، اسم الحسنہ 41 دفعہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ 29,500 دفعہ، سورۃ فاتحہ 10 دفعہ، التفکر والاعتبار 2 دفعہ، سورۃ جمعہ 30 دفعہ، سورۃ تغابن 30 دفعہ، سورۃ دہر 30 دفعہ، سورۃ حشر 30 دفعہ، سورۃ ملک 30 دفعہ، دعائے کاشا 30 دفعہ، دعائے امن چھوٹی، دعائے امن بڑی 30 دفعہ، احد نامہ 30 دفعہ، درود ماہی 30 دفعہ، درود لکھی 30 دفعہ، درود مقدس 30 دفعہ، درود اکبر 30 دفعہ، دعائے نور 30 دفعہ، دعائے جمیلہ 30 دفعہ، سورہ قدر شریف 60 دفعہ۔ اس کے علاوہ جو آپ نہیں لکھوا سکے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تصدق سے دائیں ہاتھ کھڑا کر کے سائے حضور کے مل کر دیں۔